ما عنديش يا ماميتو، ما عنديش. يا الولاد، صح كي تبعتكم ماما حاجة وما قلت لكم اشروا حاجة اخرى، تبعتني على جال باش نشري الخبز، نروح نشري حلاوه، ولا شيت للصرف نروح نشري حلاوه. واش دار بيهم؟ بصح واش دار بيهم؟ ها ها، ارواح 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 ارواحي، قولي لي، ارواحي، اسرعي اسرعي اسرعي، ارواحي انت، ايه انت، ايه. ارواحي يا مسعوده، هيا ارواحي، هيا، بسم الله. واش اسمك انت؟ مريم. اه، زينة الاسامي، مريم، السيدة مريم. يا رب يجعلك ان شاء الله من احفاد السيدة مريم. واش دار بها؟ شرا بها الشمس. شرا بها ال jus، شرا بها الحلاوة. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا تشواطي، واش درت بها؟ شرا بها الشيبس. صح الشيبس ناكلوها، واش يدير في المعدة؟ يدير السم ويدير تراكمات، ومن بعد يشقوا لنا كرشنا باش ينحوا لنا الميكروب. ما عادش ناكلوا الشيبس. واش شرا بها تاني؟ ها jus. ماميتو. قالت كي درنا الجراثيم، يعطيك الصحة. ماميتو، حتى انا حاسه بطني يؤلمني، يا بطني يؤلمني يا من واش هي كرشو توجع فيه؟ من واه كلا الشيبس. انتم ديروا كيفو، انتم ديروا كيفو. هذا سلوك، هذا سلوك، ما ناكلش شيبس، ولازم الامانة نحافظوا عليها، والسرقة حرام. سما دا الدراهم، سما دي سرقه، واللي سرق واش يدير له؟ واش يديروا له ربي؟ يقطعوا له يده، يقطعوا له يده، ويدخل للنار ولا يدخل للجنه. انتم تسرقوا من داركم، نسرقوا من عند الجيران. كي نلقوا حاجة دراهم نتاع الناس مطيشه نروح نديها ندوكا في جيبي. في الحديقة كي نلقى حاجة لازم نروح البلاصة هذيك تاع الدخله، نعطيها للحارس، نقول له انا لقيت هذه الحاجه، شوفها نتاع شكون، ما نديهاش، خاطر شكون نديها تعود حرام. صح ولا ما صح؟ ونعودوا سارقين، ربي يدخلنا النار. ماميتو، مليحة كي تديها تاني حاجة ماميتو، وتعجبك الحاجة وتديها يا ماميتو، ما عندك ايه، وتشري بها ياسر حوايج يا ماميتو. صح صح، سلوك سلوك سلوك. ايوه. سلوك. ايوه.